هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله. يا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته يا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. ما شاء الله. حياك الله. بارك الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام.
وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله حياك الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا